وقبة الصخرة تبكي من الحسرة تقول يا رباه يا واهب الحياة بعونك اللهم اكتب لنا النصر. وشجرة الزيتون بغصنها الحنون يبكي على شهداء أرضنا الحرة. يا لوعة النفس عليك يا قدسي وأنت في البلوى والعيشة المرة. يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن. هيا اهتفوا يا إخوتي استيقظي يا أمتي. يا إخوة الإسلام سيروا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن. النور في أيدينا وربنا يحمينا قرآننا يهدينا في ساحة الإيمان. هيا ارفعوا القرآن وحطموا الأوتان وحرروا الإنسان من قبضة الطغيان. هيا اهتفوا يا إخوتي استيقظي يا أمتي. هيا أعيدي بسمتي كسابق الأزمان كسابق الأزمان. فقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغاية